المركز. السبب الرئيسي او المتعارف عليه اكثر شيء انه هو يصير عندنا تساقط الشعر. السبب الرئيسي بعيدا عن ال D3 اللي احنا عافيه. انا اكثر شيء اسمع المي، يابا شعر ليش وقع؟ المي مو زين على الشعر. الشغلة الحالة النفسية. وثاني حتى نشوف البنات اكثر شيء طالبات السادس، تحياتنا. صحيح، السوادس اي. عادي، النجاح له ثمن. بالضبط، احنا اكثر شيء احنا نقول ورا السادس خلاص شعرنا انتهى. انتهى، صحيح صحيح. شوفي، الشعر مشكلة صراحة. اول شغله اللي نعاني من يمه حاليا الحالة النفسيه، التوتر، العصبي. ما شاء الله انا دا اشوف العصبية بكل مكان يعني. العراقيين دمنا حامي. عافية، بكل مكان يعني، فاكيد يوقع الشعر. هذه لازم تعالجه على الدكتور، يعني ما راح يشتغل عندها لا يعني treatment ولا معالج ولا مسرح، لا ابد. طيب أنا سامعة إنه نقص الفيتامين D مرات يؤدي إلى كثير، كلش نقدر نقول إنه أكثر شيء يأثر إنه نشوف الزيادة المو طبيعية في تساقط الشعر اللي هو نقص فيتامين D. وإحنا المشكلة قبل شوي أنا ذكرت، قلت العراقيين عندهم مشكلة بالسوائل والفواكه بنفس الوقت اللي هي غنية. هذني أهم شيء. كل شيء ناكل بس نشوف الفواكه نشبع. لا يعني احنا هسه عندنا الفاكهة بالبيت تبقى اسبوع. صحيح صحيح، بس يفوتون من يمها. زين ليش؟ ومن ماكو كذا تقول شو ما عندنا ليش؟ زين ليش؟ خب اكل يعني. والتساقط الشعر مو فقط نقص فيتامين او حاله نفسية او يعني نقول عامل نفسي، نقدر نقول وراثه. صح، مرات عامل وراثه، بس قليل الوراثة. انا دا اشوف بس اللي دا اشوفه حاليا هو دا يجون من خلال عملنا يعني اغلبيتهم توتر، حاله نفسية او عندها مشاكل او التفكير هو اكثر شيء، حامله نفسها، قلق بكل شيء يعني. خصل نقدر يعني نقول انه اكو مثلا كل نوعية جلد مال الشعر، الفروه مال الراس تحتاج شامبو معين او مثلا اكيد عناية معينة تختلف مثلا. اكو عندك الشعر الذكري اللي هو يصير شعره ثخين خشن، واكو الانثوي يصير لا خفيف، يعني هذا ما يفيد بيه ليش سوار ولا غيره، 24 ساعة تبقي مثل المي. صحيح. فهذا يستخدم له اكو شامبوات هواية، يعني نقدر نقول انه هم شوية تاثر. اي طبعا اكيد هواية تاثر، بس ما راح يعطيك الفرق اللي احنا نقول شيء مكمل. 10، اي احنا لازم نعطيك 3 من 10، 4 من 10 هيك شيء، بس يساعد. زين شنو الفرق بين مثلا الشعر الدهني والجاف؟ منو اكثر بهني الساقط يصير عندهم التساقط اكثر شيء؟ الدهني يتساقط. أنا فاهمة الموضوع بالعكس، إن هي الفروة تكون مترطبة. لا حتى يطول الشعر يعني أسرع من الجاف. لا الدهني هسه احنا أول مرة أسمع بها أني. الجاف لا، الجاف ما يتساقط.